باش نديطايو ديك القضية ديال 10% ديال 5% 10% من الكابيتال. غنديرو هاد لا بسيت ريبريزونطاسيون اللي نقدروا نشوفوا بها التطور ديال الغزاغ ما بين عام وعام. تخيلوا معايا هنايا هذا الكابيتال سوسيال، هذا الريزيرف ليغال كالكولي، يعني داكشي اللي حسبنا الريزولتا نت ولا سيتوياسيون. المهم هاد لا سيتوياسيون غير مشات لي في لا ميزون باج. المهم هذاك سيتوياسيون غير مشى لي مع لا ميزون باج بلوتو مع الموديفيكاسيون ديال لي فاريابل. هادشي بغيت نقول خطا تقني وانا نحشم. المهم حيدنا درنا له اكسكلور. بقات عندنا لا بريزونطاسيون ديالنا هي هذيك. دونك نرجعوا للمعقول، الكابيتال سوسيال ها هو الريزيرف ليغال كالكولي، هو هذا الريزولتا نت، يعني عندها علاقه مع الريزولتا نت ديال لا سوسيتي. ريزيرف ليغال شاد بين ناري كندير لابريفياسيون نساها. prévu ou prélevé plutôt ou libre. كيفاش ليبر هي زعما داك الريزيرف ليغال اللي كيجينا اون اكسي ديال داكشي اللي فرضه الدوله، يعني اون اكسي ديال 10% من لو كابيتال سوسيال ديالنا. هانتوما كيركزوا في هذه القضيه لان 2020 هي هاد الاحمر المايل الغوز، وهاد 2019 هي هاد البلو بحال النيون. المهم عمل الالوان. هاد الاندكس هذا الكابيتال سوسيال ديال 2020 هو 300,000 درهم، وديال 2019 هو 200,000 درهم. دونك ما بين 2019 و 2020 درنا واحد لوغمونطاسيون د كابيتال ديال 100,000 درهم. هاد لوغمونطاسيون د كابيتال ديال 100,000 درهم غتامباكتي لي لا ميثود ديال الكالكول ديال الريزيرف ليغال. دونك هنايا شنو هو الريزيرف ليغال كومولي؟ الريزيرف ليغال كومولي هو الريزيرف ليغال اللي سور لا باز ديالو كنقارنو مع شنو واقع، يعني به كنحسبوا السوي، كنشوفوا هاد الريزيرف ليغال كومولي وكنشوفوا الكابيتال. هذا هو اللي كيكون عندنا كل عام في البيلون ديالنا. المهم في 2019 كان عندنا 19,000، 2020 ولا عندنا 20,000، مع العلم ان الريزيرف ليغال بريلفي في 2019 هو 6,000. ما زدناش 6,000 كامله. علاش؟ حيت لا لاحظتوا معايا في 2019 كان عندنا 19,000 وعندنا الكابيتال سوسيال اللي هو 200,000، يعني السوي هي 20,000. الفرق ما بين هاد الجوج هذا هو 1000. هاد الألف هذا خصنا غير 1000 باش نوصلوا للسوي، ماشي 6000. دونك هادشي اللي خلان يكون عندنا واحد الريزيرف ليغال ليبر ديال 5000 درهم. جوسكا هاد لو مومون هذا اون كلير كلين زعما مع ليطا حنا هما هذاك. وصلنا للريزيرف ليغال كومولي ديالنا 20,000 في 2020 اللي هو 10% ديال هذا الكابيتال. ولكن اونتر اوتر سيدي في 2020 درنا الكابيتال، درنا له اوغمونطاسيون ولا 300,000. دونك السوي هذه ما بقاتش خدامه، السوي غتنتقل من 20,000 ل 30,000. داكشي علاش ريزيرف ليغال بريلفي اللي هو في 2020 1000 درهم غادي يتزاد كامل. ما بقاتش فيه شي حاجه ليبر، وما كاينش شي حاجه ليبر. هذا ما كاينش ان داك ال 5000 ديال العام اللي فات غنوليو ندخوها. لا، داك ال 5000 درهم زوينه ندخوها. هاد ال 5000 درهم غتبقى ليبر في العام اللي فات، ولكن من 2020 غادي نوليو عاوتاني نديرو لا بريليفاسيون ديال الريزيرف ليغال حتى توصلنا ل 30,000 درهم اللي هو 10% من هاد الكابيتال هذا. هذه هي المغالطه ديال هاد ليكزومبل هذا. نفس القضيه بالنسبه للريزيرف ستاتوتار. لي ستاتيو ديال لونتربريز اللي كنا قلنا هما الكونطرا الاساسيه اللي كتصوب لونتربريز، يقدروا يهضروا على لي ريزيرف حيت هي كونطرا تتهضر على بزاف ديال لي كلوز. هاد لي كلوز هادو كيهضروا على شي دي سيتوياسيون اللي يقدروا يكونوا في الواقع ديال لا سوسيتي. المهم في لي ستاتيو يقدر يكون واحد الكلوز كتقول انه اشاك فوا نحقوا واحد البينيفيس كيخصنا نردو واحد لابارتي منه، واحد البورسونتاج جينيرالمون او لا مونطون سا ديبون، نديروه في الريزيرف ستاتوتار. الريزيرف فاكولتاتيف هو واحد الريزيرف اللي كتجمعوا لا سوسيتي، كتجمعوا لي زاسوسيي ديال لونتربريز كما قلنا في داك اللعيبه بحال البرلمان،
كيدوزوا القرار كو غادي نحطوا مثلا 20% ديال الريزيرف في 20% من البينيفيس في الريزيرف فاكولتاتيف. réserve réglementée هما d'autres types ديال les réserves constituées en vertu ديال des dispositions légales. هذا ما كان لو report à nouveau. هاد لو report à nouveau واحد نوسيون مهمه بزاف في المانيبيولاسيون ميم حتى في البراتيك ديال لافيكتاسيون دو ريزولتا. لو report à nouveau الا لاحظتوا معايا لا تيرمينولوجي report لو report يعني شي حاجه كنا روبورتي à nouveau. شنو هي à nouveau؟ à l'exercice الجاي. هاد الغوبور هذا ولا بصفه عامه هو واحد طريف من النتيجه ديال هاد العام، يعني من الريزولتا ديال هاد العام، كو سو سوا غان او لا بيرت، كنردو للعام الجاي، كنصيفطو للعام الجاي اون غيزون ديال بزاف ديال الاسباب اللي تقدروا تشوفوها هنايا في الباوربوينت. المهم من بعد ما دزنا دوزا خفيفه على الكورب، غادي ندوزو ليكزرسيس باش نفهموا هذا الشيء هذا وباش نتعمقوا. هاد المره هذه غادي ندير ان شاء الله 3 ديال لي زيكزرسيس باش حيت هاد البارتي هذه ديال الكور مهمه جو بونس ا مون سونس كتحط بزاف في الامتحانات.